السلام. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكبر الليل على النهار، والصلاة والسلام على النبي المختار وعلى آله وأصحابه الأخيار، وعلى من تبع دينه بالإحسان واقتدى هديه بالاختيار. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إخوة الإسلام، إني أقدم أمام حضراتكم السامية كلمة وجيزة عن الموضوع شرف القرآن وفضله. إن القرآن العظيم هو حبل الله المتين، وهو الصراط المستقيم، وهو نور الله المبين، نور يستضاء به فهو يبين، وهو المنهاج وقانون للحياة الإنسانية، ودستور لنظام البشرية، وهداية للغاوين والطاغين، وشفاء لكل عليم، وهو أجر وثواب للمؤمنين والمتقين، بكل حرف منه 10 حسنة، كما قال نبينا نبي الرحمة: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتطعن فيه عليه شاق فله أجران. إخوة الإيمان، أنزل القرآن لإخراج العباد من عبادة العباد إلى رب العباد، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام، ومن طاعة المخلوق إلى طاعة الخالق الأفلام. فعلينا وعليكم أيها المسلمون أن نقرأ القرآن ونتعلم أحكامه وعلومه، كما قال تبارك وتعالى: لقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. جميع العلم في القرآن، لكن جميع